الخير، مساء الربح. لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير. ايوا كيفاش جاتكم المعلكه ديال الكوك، المعلكه ديال الكاوكاو اللي كملات قرايتها وتخرجات ودابا كدوز في la soutenance معاكم؟ كي جاتكم؟ غزاله ياك؟ ايوا بصحتكم وراحتكم، بصحة الناس اللي كلاوها وبصحه تبارك الله على اللي صوبها وما شاء الله عليها. هادشي اللي غادا نقول، رائعة ديما، مبدعة ديما ديما ديما. خليكم معايا ما تمشيو فين، نقول لكم مقادير. ربعه ديال الكاوكاو اللي حمرناها بقشورها، d'accord، وطحناها حتى رجعت بودر. عندي كاس تاع الكوك اللي يكون ميدم مزيان، عندي جوج بيضات، عندي 4 غرام ديال الخميره، جوج معلقات كبار ديال ال confiture، وجوج معلقه كبيرة ديال الزبده، وحده la vanille، ومليحه، واحد ال sachet ديال الكاكاو. غناخذ هذاك الكوك، كاوكاو plutôt، غنزيد مع ال confiture والزبده ومليحه، وغنحاول نخلط داك كاوكاو مع ديك الزبدة وال confiture، غنشبعو باش يبقى ميدم، وغنزيد الكوك وغنعرك داكشي مزيان مزيان مزيان. عندي نص كاس ديال السنيده، عندي جوج بيضات اللي طربتهم وغنبقى نزيد بشوية بشوية. المهم قداو لي جوج بيضات، يعني جمعوا لي هاد المقادير جوج بيضات. نعلك بيديا هذاك الكوك باش حتى داك الزويته ديالو كتطلق. وهنا كان مازال كنعرك فيه مزيان مزيان. وغندير كاكاو حتى هويا باش تعطيني la couleur ديال الكاوكاو مزيان. كنخرجوا من ديك البنه ديال الكاوكاو، يعني كاكاو كيعطيني البنه زوينة. الخميره كنديرها حتى هي باش يلاه، وكنبدا نزيد في البيض وكنعلك وكنعلك، نزيدو نعلك. من بعد خديت كاكاو ديالي وكنغربلو sachet كله ديال الكاكاو. ملي قربت نكمل البيض درت هاد الكاكاو حيت حتى هو كينشف، donc كنحاول نعلكو مزيان وندلكو مزيان مزيان حتى كديك الزبدة كتفاعل مع داك البيض. كملت ال sachet ديالي كله باش جاتني la couleur زوينة. ايوا هاد المعلكه تخرجات وخدات الماستر ديالها وتشيكات علينا وما قدها حد. ايوا لالا كنتمنى la décoration اللي درت لالا خيتي تكون نالت الاعجاب ديالكم، وخرجنا من داك لوزه كركاعه كاوكاوه nougat، هادي عندها شوية ديال pâte à chocolat ولا la pâte glacée كيما درتو ليها، ولا sucre glace ولا اللي عجبكم، pâte à sucre ولا شي حاجة. المهم كتبقى كتدخل في داك شحال مطلوقه، راه من بعد غتنشف البنات. من بعد خدينا جوج كيسان ديال السكر glacé ودرنا فيه معلقه كبيرة ديال المايزينا وحركناها، وخدينا العبار ديالنا كنديرو 18 غرام، وكنديرو زليفه فيها الزهر وكندوزو يدينا وكنخليوها تقريبا واحد 5 دقائق قبل ما وجدنا ال plat ديالنا اللي غنديرو فيها سميتو papier sulfurisé. صدقوني راه كتجي رائعة رائعة بزاف بزاف. وخليكم معنا، حنا دابا كنكورو فيها voilà، وكدوروها، ومن بعد غنخرجوها من تما وغندوروها في يدينا باش داك السكر، هانتوما غتشوفوا معايا باش داك السكر كيبقى لاصق فيها voilà. وكنحطوها في الطبيله ديالها. كتدخل الفران يكون سخون، درنا 170 حيت الكوارات غير صغيورين، donc جات معوطه، ما درنا فوق منها حتى شي حاجة، حتى درت لها la décoration finale. هانتوما. ديالنا وحطينا، كملنا اللاطه ديالنا، وكنديروا ليها واحد قريصه الفوق بالصبع ديالنا، كنهبطوا الصبيع باش الوقت اللي نبغيو نصوبوا la décoration نلقاو فين نخشيوها، نلقاو علاش نحطوها، نلقاو الجلوكوز فين يطاح ولا ال confiture ولا اي حاجة درتوها، راها كتجي غزاله. دخلناها le four، وها النتيجة pardon، ها النتيجة ديالها كيفاش خرجت. هانتوما معلكه مشقة، داكشي اللي كتشهاو يكون عندكم في المعلكه ديال الكاوكاو. وخدينا ال pâte à sucre لاله خيتي وصوبات ليها وريدات بال pâte à sucre، كل ما عندهم ديك ديال الشميشه اللي كدار، وصوبات ليها الوريدات. فعوض ما تبقى بحال هكا غير مشقة، هي جات مشقة وجات معلكه مزيان مزيان مزيان. زعما درت لها هاد شو هاد ال décor par rapport ال décor اللي غتشوفوا من بعد رائع. الله يعطيها الصحة والراحه، زعما vraiment كتبدع ما شاء الله عليها. هانتوما شوفوا، ما ساحت ما كبرات ما والو، بقات في داك الشيء اللي بغات يكون فيها. ونتمنى هاد الصور يرقوكم وتعطلنا عليكم باش نحطوا لكم الحلوة ديال العيد، ولكن الله غالب، كله ظروفه. وهانتوما الشكل النهائي، كان عندها شوية كما قلت لكم pâte à sucre، هي عندها pâte à chocolat كانت عندها في les couleurs، كانت صوبات بها شي cake design وبقاو لها هاد les couleurs. وهانتوما خرجتهم بالشميشه ودرت فوق منهم عقيقه، وها المنظر ديالو final غطير كيشهي، معلكه زوينة ب la décoration ديالها. ايوا مباركو بسعود عليك الماستر، وكنتمنى هاد الصور يعجبوكم. خليتكم على خير في رعاية الله، مع السلامه.